لا حول الله، يعني يوميا المشهد ينعاد؟ مو قلت لك الزم الحبل زين. استاذ عددنا هواي، احنا شو نسوي؟ كل خمسة برحله. يلا ما صار شيء، قوم مراقب روح صعد الفراش. نعم استاذ. بسرعة استعجل. نعم استاذ، نعم استاذ، شكو؟ انا اقول شو شد الناس في فراش. هم قعد يوميا شد الحبل وابو النجوم تعال شد الحبل. يوميا طالب الحبل وابو النجوم تستلم. قبل احنا برحله وحده وما دبرناها، وهسه انتم كل خمسة برحله وتدبروها ما اشوف. هاي استاذ. شكرا ابو الجود. تفضل. حسن خذ قلمي قال راس الشارع ما تعرف وما رجعها. استريح. بابا ليش ما رجع قلمي؟ والله استاذ مقدمي على سالفة الاسكان ولهسه ما طلع بعد. سالفة الاسكان؟ يلا بابا عوف القلم هسه، هسه انتهينا بالحبل شو اسمه الجرس راح يدق واحنا ما بنحكي. صحيح دق الجرس الفرصة. اخذ من وقتكم دقيقة. تخرجون طلاب من الكليات وخليتوهم بدون تعيين، قلتوا تقشف ما يخالف. فلشتوا المدارس وما تبون من المدارس بديله، هاي قلنا قلة معرفة. بس اما تغيرون المناهج وما تطبعون مناهج جديدة، لا، هاي مؤامرة على التعيين، مؤامرة على التعيين. وانت انا ما اقدر احاسبكم ولا اقدر احاكيكم، لان قد تشوف الحالة، كل خمسة برحله وكتب ماكو. راح انجحكم بس ان شاء الله تقرون النشيد الوطني. على الموت خذنا، على الموت خذنا، عيد خذنا ولا تردنا، على الموت خذنا، وما نستاهل يا رب نعيش، بعنا حبنا ما درب.